والو ما عمرها ما بانت ليهم. والجيران بدا كيدخلهم الشك، وملي كيسولوا بنتها فين هي ميمتك، كانت كتجاوبهم ببرودة الدم راها عيات شوية وديتها لدار العجازه باش يتهلاو فيها. ولكن الجيران ما تسرطاش لهم هاد الهضرة، حيت عارفين البنت كانت ديما كتغوت على امها ومعاملتها خايبة معاها. واحد النهار الجيران زيروها وقالوا لها عطينا العنوان ديال هاد دار العجازه نمشيو نزورها، راه عزيزه علينا وما دوزناش معاها القليل. هنا البنت بدات كتفتف وجهها ولا صفر وما عرفاش اش غادي تخرج من فمها، وبدات كتقول نسيت السمية، بلاتي حتى نتفكر السمية ديال هاد دار العجازه. هاد الترعيده ديال فمها خلى الجيران يقطعوا الشك باليقين باللي كاينه شي حاجة ماشي هي هذه، كاينه شي إن في هذا الموضوع. المهم عيطوا للبوليس والتحقيقات بدات، والبوليس ملي قلبوا في كاع المراكز المسنين ما لقاو حتى اثر.